سنينا، البيت ما فيه والو. سنينا يعطيونا الخطوط. سنينا يعطيونا الخطوط باش نعرفوا شنو واقع. داروا لنا الخطوط. فاش جينا نشوفوا الخطوط، دير لنا الخطوط. فاش جينا نشوفوا الخطوط، هي l'action الحاج، هادوك اللي كيديروا الخطوط، اللاعب اللي ماركا البيت شافوا المدافع، حسبوا مع المدافع اللي حداه، ماشي مع اخر مدافع ديال الرجاء. وهذا هو اللي باقي لحد الان ما فهمناهش. دابا فاش كنجيو نعبروا، كنديروا اخر مهاجم ديال الفريق اللي ماركا مع اخر مدافع ديال الفريق اللي تماركا عليه. دابا المهاجم ديال تطوان عبروا، راهم الخطوط الحاج، فاش كتشوف الزرق والحمر، عبروا على هذاك اللي حداه. دير لي اللاعب الاخراني ديال تيطوان، هذاك اللي ماركا البيت، مع المدافع اللي حداه. نساو مقدم، راه كاين في الجهة الاخرى. واخا الخطا ديال الزنيتي، ما عرفتوش اش بغى يدير لهاد الكره، بغى يشدها، هربات، زلق، طاح. الخطا الكبير هو ديال الزنيتي. ولكن دابا فاش داروا لنا الخطوط الحاج، دابا الخطوط كنديروا اخر مدافع ديال الرجاء مع المهاجم ديال تطوان. في العبار ما عابرينش على مقدام، بحال مقدم ما شافوش، شافوا غير هذاك اللي ماركا واللي حداه، ومقدم نسيتوه ولا كيف؟ طاح لهم من التصويره الحاج. بغيت نفهم هاد l'affaire انا، والله ما فهمت. دابا هذه التصويره ديال الرياضيه، راه ماشي حنا، ماشي ديالنا، هذه راه ديال الرياضيه، حنا خديناها من عند الرياضيه. الرياضية ديال التصويره اللي داروا الرياضيه، ياك؟ oui. دابا العبار، راك شتي الخط الخضر حاسبين، وراه الخط الخضر فايت مقدم، شتيه الزرق، الخط الزرق فايت مقدم. alors مقدم ما حاسبينش عليه، حيت خصنا نحسبوا على مقدم، حيت هو le dernier défenseur. حاسبين هذاك اللي ماركا مع le dernier défenseur اللي حداه. واش فهمتي؟ oui، فهمت. الا فهمتي فهمني انا الحاج، الله يرحم لك الوالدين. واش نقول لك؟ ما بانش لهم ما, اش نقول لك؟ ما تقول لي والو الحاج. بان لي سميتها كثرت الخطوط، ولكن هادشي ديال كثرت والله الخطوط. العظيم ما يمكنش اصاحبي والله. دابا بينوا لنا الخطوطه، هذاك الخط اللي دايرينه ديال زعما ديال اخر مدافع داخل في الكرش ولا في الوسط ديال المقدم. واش شريف تا كاحزو لعند مقدم وشوف اخر حاجة عند مقدم، واش الكتف ديال المقدم ولا الراس ديال المقدم ولا وعاد عبروا مع الاخر، ما تعبرش على اللي حداه. واش ما بقاوش؟ لا، تا هذاك faux marquage عادي. faux marquage. لا، كذا مشكل ديال فريق. انا كنشوف بان هذه المقابله انا كنشوف مقابله الله. انا كنشوف مقابله بانها يعني كانت مزيانه الصراحه. خلينا كانت من المقابلة مزيانه، ما عندي من ندير المقابله. نهضر معايا على l'action دابا هاد. parce que واش غادي ندير انا دابا؟ خصني نرجع ديك الخطوط ولا شنو؟ وهي هذه. دابا شوف. والله يرحم. دابا الحاجة انا اللي ما فهمتش الحاج. ها؟ دابا كيفاش؟ دابا كاين نقاش في هذا. لا لا، هذه نقاش. لا لا، دابا كاين نقاش، كاين دابا شوف انت واش بان لك النقاش. لا، لا، قول لي انت واش بان لك النقاش. لا، ملي كاين نقاش الحكم عنده الحق. ايوا لا، ما يمكنش الحاج. زعما الفار، شكون اللي كان في الفار؟ بغيت نعرف شكون اللي كان في الفار، الله يحفظكم. دابا ما بقاوش كيقولوا لنا شكون اللي كان في الفار وشكون اللي ما كانش في الفار. بقينا عارفين حتى حاجه، والله ما بقينا عارفين شي حاجه بالله. زعما بخير وفيما اختار والله. زعما فاش تشوف الخطوط اصاحبي، الخطوط بحال ما حاسبينش، بحال ما بانش ليهم مقدام، ما بانش، ما كاينش مقدام، ما حيدوه، ما انت ما كاينش مقدام. حنا نحسبوا على هذاك اللي ماركا وهذاك اللي حداه، مقدام ما بغيناش نحسبوه. اللي ماركا راه hors-jeu. اللي ماركا hors-jeu، مع الا حسبتي مع هذاك اللي حداه. اللي ماركا hors-jeu. ومقدام ما نحسبوش. كانوا ناقص، كانوا فرق الرجاء ناقصه. اه نعم، ناقص، هاد اللقطة ناقصه، مقدام ما كاين. واش غادي نديروا دابا؟ ملي كتشوف بحال هاد الامور هادي كتجي كتقول اواه علاش؟ دابا انت في الفار جالس، حنا الفار خاسرين عليه ملير، باش تجي وانت جالس بخير وعلى خير، مع ما بخير، مخلص، واكل، شارب، مهني، امورك واضحه، كتجي باش تكون جالس زعما بكل حيادية، انت حكم. وتحبس تحسب لا لينا. دابا باش قول لينا باش هذا نهضر الآخر هذا باش الأول. نهضر بكل صدق، واش كتظن بان حتى النقل، سي عادل، النقل فهو يعني 100%، بان سمعنا بان كاين مشكل ديال surtout الملاعب. اي، كاين هاد كاين القضية. مشكل ديال ولكن في الملاعب. هاد اللقطة ما كاين والو. لا بلاتي، كاين مشكل ديال هاد اللقطه، الحاج، انا متفق معك ان بعض الملاعب ما كتسهلش. كتكون فيها اربعة الكاميرات ولا خمسة voilà، ما الكاميرات. كتسهلش على كيعطيوكش النقل. l'angle. ما كيعطيكش l'angle. ماشي دابا هادي aligné الحاج، l'angle ها هو عندك، كتشوف فيه، ما عندك فين تهرب. ها l'angle ها هو باين باين واضح l'angle. كره ضربات في الضربة مقدم ما حاسبينوش، حيت الخط ديال اخر مدافع داخل عند مقدام. مقدام خارج le corps ديالو، اذا ما حسبوش على مقدام، حسبوا على le dernier الا شتي le dernier défenseur ديال الرجاء اللي حدا اللي ماركا، غتقول راه hors-jeu. ومقدام ما لعبش مع الرجاء ولا ياك ما هو تطواني، واش فهمتيني؟ فهمتك. هاد l'angle واضح الشيء، انا متفق معاك التيرانات.